السلام عليكم. اليوم غادي نشرح لكم واحد الطريقه اللي ما تعرفوهاش بزاف ديال الناس للحصول على السكن الاجتماعي او كما تنقولوا لو لوجمون سوسيال. بالنسبه لهاد الطريقه كما كنشوفوا في العنوان droit au logement opposable دالو. يعني هاد الطريقه هي بالنسبه للناس اللي دافعين لي دوموند ديالهم بغض النظر على شحال من سنه وانت كتسنى يعني في الاغلب تيقولوا بلي هاد الطريقه بالنسبه للناس اللي تسناو بزاف، ولكن انا عن تجربه يعني من العام الاول اللي دفعت فيه درت لا دوموند وحصلت على الجواب، والان الحمد لله انا في لوجمون سوسيال. و يعني بزاف ديال قبل بقاو تيقول لي الناس لا خصك تكون مدوزه 5 سنين، كاين اللي تيقول لك خصك تكون 6 سنين، كاين اللي تيقول لك خصك تكون المده. يعني بغض النظر على هادشي كل واحد وزهرو وما فيها باس، يعني ما كتخسروا حتى حاجه، ما فيها باس الى كل واحد جرب هذه الطريقه. بالنسبه لي بيرسون كونسيرني، يعني الناس اللي عندهم الحق يديروا هاد لا دوموند، خاصك تكون être un français ou disposer d'un droit d'un titre de séjour en cours de validité. يعني غير يا اما كتكون عندك الجنسيه الفرنسيه او عندك لا كارت دو سيجور، بطاقه الاقامه، يعني تكون مقيم بطريقه قانونيه. هذه هي اهم حاجه. وما تكونش عندك لو لوايي في الاسم ديالك، يعني ما تكونش انت اللي كاري. تقدر تكون كيف ما كنشوفوا حنا بزاف ديال الناس تيكونوا ايبرجي ولا تيكونوا كارين عند شي حد، يعني ما تيكونش لو لوجمون اللي انت ساكن فيه في الوقت اللي كتدفع لا دوموند ما تكونش ساكن في اللوجمون بالاسم ديالك، تكون عندك لا فاكتور. الا في حاله واحده الا كنتي مثلا ما قدرتيش تخلص هذيك لا فاكتور، كيوصلوك لي دومون اللي كيوصلوك لي كوريي باش تمشي تخلص، ولا عندك مشكل في لو لوايي. هذه حتى هي طريقه اللي كتسهل الحصول على هذا لو لوجمون. كتاخذ هذوك لي دوموند اللي كيوصلوك، ماشي لي دوموند، كتاخذ هذوك لي كوريي اللي كيوصلوك باش تخلص، كديرهم على دوموند. هما كيسهلوا بزاف الحصول على هذا لو لوجمون. وكتكون عندك لي فيش دو باي، يعني ما فيهمش واحد مثلا ما فيهمش اكثر من 1500 اورو، ولا كتكون الا كنتي مثلا خدام انت والمراه ديالك ما كتكونوش واصلين 2500 اورو بجوج. المهم هذه القضيه حتى هي كتسهل، ولكن في جميع الحالات ممكن تقدر تدفع وتشوف الحظ ديالك فين غادي يوصلك. ما تيكونش عندك كيف ما تنشوفوا في في الموضوع اللي كاتبين سون دوميسيل، يعني ما عندكش السكن ديالك. هادشي اللي شرحت. وتكون داير لا دوموند ديجا دان لوجمون سوسيال، يعني تكون داير لا دوموند اللي كيديروه في لا ميري باش تحصل على لو لوجمون سوسيال. لحقاش ملي كتبغي تعمر هاد لا فورمولير باش تصيفطها هو هادشي بالنسبه لساندوني راه كاين هادشي في بوبيني. كاين واحد لادريس انا غادي نكتبها لكم في الاخر، وغادي نوريكم كيفاش تحصلوا. يعني كل واحد على حساب المدينه ديالو كيفاش كيخرج ليه ديبارتو، على حساب الديبارتمون ديالو كيخرج ليه لادريس اللي خصو يصيفط ليها. المهم حيت كيطلبوا منكم واحد النيميرو اونيك اللي كتكتبوا في لا فورمولير باش يسهل عليهم يخرج لكم زعما لي زانفورماسيون ديالكم. موناسي انستيتيوشن سون لوجمون. هاد النقطه هي اللي شرحت دابا. يعني كتكون انت موناسي، يعني ما عندكش عندك لو ريسك انك غادي تخرج للزنقه، يا اما ما كتخلصش لو ديالك، يا اما ما عندكش الامكانيات باش تخلصوا، يا اما هذاك السيد اللي ملوجيك ما غادي يجري عليك مثلا. يعني كتكون مهدد انك تكون غادي تخرج غادي تخرج للزنقه. ولا حتى بالنسبه للناس اللي تيكونوا ساكنين في شي بلايص اللي تيكونوا يعني ماشي ملائمين للعيش، يعني تيكونوا ساكن في شي بنايه قديمه مثلا، شي بنايه فيها لو ريسك، يعني مسخه، شي بنايه اللي على حساب.
ولا ساكن في شي دار مثلا الناس ديالها باغيين يبيعوها، الناس ديالها باغيين يرجعوا ليها، مثلا غاديين يهدموها باش يعاودوا يبنيو شي حاجه اخرى في بلاصتها. يعني جميع هاد الحالات كتاخذ ابسط وثيقه باش تزيدها مع لا دوموند ديالك. بالنسبه لا دوموند ديالك، الحوايج اللي كيساعدوا عاوتاني باش تقبل الدوموند في مده قصيره، خصوصا الا كان عندك الاولاد، كتاخذ لا فوتوكوبي ديال هادشي. راه كلشي مكتوب عندكم في لا فورمولير. الا كانوا عندكم الاولاد كتاخذوا لا فوتوكوبي، كانت مراتك حامله كتاخذ تاخذ لا سيرتيفيكات دونسانت، يعني من عند الطبيب باللي راها حامله كانت. يعني كاين بزاف كتاخذ ابسط الوثائق. بغيت نوريكم لا فورمولير. انا كنقلب على لا فورمولير هي. بالنسبه كاينه واحد لا فورمولير، انا غادي نوريكم النقطه اللي تلعبوا عليها اكثر في لا فورمولير. باش تيليشارجيو لا فورمولير كتدخلوا ليها. كاينين هنايا لي زانفورماسيون، لو نون لو برينون ديال لو دوموندور، لا دات دو نيسانس. كيف ما قلت لكم ملي كتكونوا دايرين ديجا لا دوموند كيطلبوا لكم رقم 2 نيميرو اونيك دونجسترومون دو لا دوموند دو لوجمون سوسيال. يعني هذا لو نيميرو كيعطيو لك ملي كيصيفطوا لك داك الكوري، ملي كتكون ديجا داير لا دوموند ديال لوجمون سوسيال. كيصيفطوا لك واحد الكوري تيكون مكتوب فيه نيميرو اونيك، هو اللي كتعمروا في هذه البلاصه. المهم لي زانفورماسيون كتعمروهم عاديين، البلاصه فين ساكنين. كاينه واحد الخانه اللي مهمه كتكتبوا الا كانوا عندكم الاولاد شحال كتخلصوا في الشهر، فين كتخدم، سيتياسيون سيفون لا وكو ايمان. والخانه المهمه في هذا الشيء كامل هي هذه الخانه ارغيومونتير ليبر. هنايا كتشرح لا سيتياسيون ديالكم. انا غادي ندير واحد الفيديو باش ندير فيه ولا غادي نديرو في لي سو تيتر ديال الفيديو. مثلا اكزامبل اللي تقدر تكتب، اكزامبل اللي تقدر تشرح فيه لا سيتياسيون ديالك. مثلا كتشرح لهم بلي راك انت خدام ولي ريسورس ديالك ما كيكفيوكش باش تخلص مثلا هذوك لو في حاله الا كنتي ساكن بوحدك وما كتقدرش تخلص لوجمون ديالك. سينو الا كنتي ايبيرجي غادي تشرح لا سيتوياسيون بلي هذاك السيد اللي مايبيرجيك غادي يخرج ولا كيطالب بانك تخرج وما يقدرش ايبيرجيك قبل من بعد، ما يقدرش يبيرجيك من بعد. يعني كتلعبوا على النقط اللي عندكم في الحياه ديالكم. النقط الضعف انا غادي ندير بزاف ديال لي زيكزامبل وغادي نتبقاو يعني كل واحد غادي ياخذ ليكزامبل على حساب لا سيتوياسيون ديالو. بالنسبه فين كنا واصلين، هادشي هو اللي شرحت لكم بالنسبه لا فورمولير. كيف ما قلت لكم باش تعرفوا لادريس ديال البلاصه فين غادي تصيفطوا الكوري، ملي كتجمعوا كاع دوك الدوسي وكديروا فواحد لونفلوب كبير كتديروا معاه كاع لي بيس جوانت، كتجيو هنا كتكتبوا لا فيل ديالكم. من بعد كتخرج لكم لا بريفيكتور. مثلا انا غادي نكتب لا فيل فين ساكنه، نديرو مثلا بونطا. ها هي خرجت. كدير كاينه لا بريفيكتور دو سان دوني، يعني ها هما كاينين العنوان، كاين لي زورير دو فيرتور، ولكن حنا اللي كيهمنا في هادشي كامل هو العنوان. يعني العنوان ملي كتصاوب داك الكوري كتكتب فيه هاد لادريس وكتصيفطو، وكونوا متاكدين باللي في غضون يعني مده قصيره، يعني شهر على الاقل كيصيفطوا لك الجواب. يا اما يطلبوا منك وثائق اخرى اللي تعزز الملف ديالك على حساب لا سيتوياسيون اللي صيفطتي ليهم، يا اما
كيقولوا لك واش يعني مقبول هذاك لو دوسي ولا ماشي مقبول. هنا تيشرحوا لينا لي يعني لي كونديسيون باش هذاك لو دوسي يتقبل. كيف ما شايفين هنايا في غضون انا كاينه في سان في إيل دو فرانس، يعني في شهر جاوبوني. هنا تيكتبوا لك لا كوميسيون، يعني كيردوا عليك في شهر، حيت كما تنعرفوا إيل دو فرانس فيها بزاف ديال النومبر ديال فيها بزاف ديال الناس، يعني ماشي بحال لي ريجيون الاخرين كيف ما كاتبين 3 موا بور لي زوت ريجيون، يعني 3 شهور بالنسبه للمناطق الاخرى. هنا ملي يرجع لكم هذاك هو في الغالب الا كانوا عندك الملف ديالك يعني معزز بالوثائق وعندك يعني الحاله ديالك ما كتقدرش تسنى، هما في الغالب كيبروبوزيو عليك شي لوجمون سوسيال. في حاله الا رفضوا قالوا لك بلي مثلا انت ما فكش كاع المؤهلات باش تستافد من هذا اللوجمون سوسيال، كتقدر دير ريكور. حتى هو انا غادي ندير واحد ليكزومبل في ليكزومبل غادي نديرو في لي سوتيتر ديال الفيديو كتصيفطو. وفي الغالب ملي كتبقى تانسيستي عليهم في الغالب كيعطيوك لو لوجمون ديالك. المهم كنتمنى باش نكون بلي يعني عاونتكم، وانا متاكده بلي هذه الطريقه يعني استافدوا منها بزاف ديال الناس، وعن تجربه خاصه. كيف ما قلت لكم انا في دو فرانس ودرت لا دوموند، وكنت يلاه دايره لا دوموند ديال اللوجمون سوسيال. كنت دايره باقي ما دايش عليه شهر، يعني باقي ما غير صيفطوا لي لا ريبونس لو نيميرو اونيك تو سويت درت لا دوموند. كما قلت لكم الحمد لله انايا حصلت على السكن الاجتماعي وفي منطقه يعني منطقه زوينه وحتى لابارطومون زوينه. والنقطه اللي لعبت عليها انني كنت حامله و خديت لا سيرتيفيكا ديال الميدسان، والحمد لله ما جيت فين نولد حتى كان عندي ديجا لو لوجمون. كنتمنى الخير لجميع الناس اللي غادي يستافدوا من هذا من هذا الفيديو. شكرا لكم بزاف وسلامه.